Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de la maquette de la une. Bon, la maquette de la une هي تصميم ديال الصفحة الأولى. L'objectif, الهدف. Concevoir la maquette de la une avec le titre des journaux. الهدف هو تصميم واحد الشكل ديال الصفحة الأولى مع عنوان الجريدة. المهم هاد لو سوبور هنايا عاطينك هنا لو بوندو هنا لا مونشيت العنوان ديالها هو 24 اور. هنايا عاطينا لو تيتر برينسيبال زعما العنوان الرئيسي ديال الجريدة. وهنا عاطينا مواضيع مختلفة، مثلا هنا موضوع هنا موضوع هنا موضوع هنا موضوع هنا موضوع اتسيتيرا. المهم دابا غادي ندوزو لا كونسيني تعليمة. Dans le but d'élaborer un journal de classe, vous choisissez tes camarades et toi un titre accrocheur et pertinent et vous concevez une maquette pour sa une. قالك الغرض من تطوير المجلة ديال القسم ديالكم هو انك تختار انت والزملاء ديالك واحد العنوان جذاب ومناسب، يكون جذاب ومناسب زعما بحال دابا انت غادي تهضر على لو سبور، دير شي عنوان، حاول انك دير مثلا العنوان هو لو سبور، حيت انت غادي تهضر على لو سبور، هنا يكون لو سبور شي حاجه مختصه بالسبور. غتهضر على الفن شي حاجه متعلقه بالفن. تهضر على الثقافه، العنوان خصو يكون على الثقافه، مهم قريب لهداك الشيء. واكروشور هي يكون ملون ومزوق، يكون جذاب. Bon, غادي ندوز دابا j'observe et je comprends. Premier exercice. Je revois les unes des journaux déjà étudiés en classe et aussi d'autres journaux cherchés hors de la classe. وقال لك هنايا من بعد، المهم نسيت ما كملت لكمش. قال لك باش غادي تختار العنوان يكون مناسب وجذاب، un titre accrocheur et pertinent، عنوان مناسب وجذاب. قالك et vous concevez une maquette pour ça une. قالك وغادي تصمم واحد النموذج وغادي تصمم واحد النموذج للصفحة الأولى. غير نموذج، مثلا عندي هنا خصني نحط لو بوندو، هنا خصني نحط بحال دابا فشي ورقة كيقول لكم استاذ في الفرض حطوا ورقة باش تخرجوا فيها، عاد خرجوا في الورقة ديال الامتحان. كيقول لكم مهم هذيك غير توسخوا فيها وعاد تخرجوا باش تمن بالي ما يكونوش صحاح. المهم نتوما غادي تاخذوا واحد الورقه عاديه هي اللي غادي ديروا فيها لا ماكيت دو لا اون، تصميم ديال الصفحه الاولى. مثلا هنا غادي ديروا، هنا خصو يكون العنوان، هنا غادي يكونوا المقالات، هنا غادي يكون لو بوندو بحال هكا. غادي ندوزو دابا j'observe et je comprends. Je revois les unes des journaux déjà étudiés en classe et ou style d'autres journaux cherchés hors de la classe. قالك غادي تعاود الصفحات الاولى من الجرائد اللي قريتيها في القسم ديالك، هذوك بحال هادي غادي تعاود تقراها وتفهمها مزيان. وغادي تجيب عاوتاني صفحات اخرى قريتيها من خارج القسم، وغادي تقارن ما بيناتهم، تحاول انك تشوف هذه شنو ناقصها وهذه شنو ناقصها، وتحاول انك دير شي وحده يكون ما ناقصها والو، او شي وحده تكون زوينه كتضم هاد الشيء وهاد الشيء، الجريدتين الاثنين. المهم دابا غادي ندوزو لا دوزيام اكزرسيس. j'en dégage les composantes que je dessine par leur nom. قالك غادي نستخرج من هاد المكونات ديال الصفحة الأولى أو العناصر ديال الصفحة الأولى، وغادي نوضع الأسماء ديالهم. مثلا هنايا عندنا في هاد البلاصة كاين لو بوندو، اذا غادي نكتب هنا لو بوندو. هنا في هاد البلاصة كاين العنوان، غادي نكتب هنا العنوان ومعاه الودينات ديالو كنسميهم لا مونشيت. هنا غادي نكتب لا مونشيت، هنا غادي نكتب لو فونتر، هنا غادي نكتب لا تريبون، سو تريبون، ريد-شوسي، شوفال، اتسيتيرا. بحال هكا غادي نحاول انني نسمي كل بارتي غادي نديرها في هذيك لا اون اللي غادي نصوب لا ماكيت دو لا اون. La troisième exercice, je décris leur emplacement sur la page. قالك غادي نوصف المكان ديال كل
كل عنصر في الصفحة. مثلا هنايا عندنا لو بوندو هنايا في الاعلى، اذا غادي نقول لو بوندو اي تو اون نو، زعما في الاعلى، ديما في الاعلى. لا مونشيت سو لو بوندو، زعما لا مونشيت من تحت لو بوندو. وحنا غاديين بحال هكا لو فونتر اي لو ميليو في الوسط، لا تريبون سو تريبون من تحتها. وحنا غاديين بحال هكا، وغادي نحاولوا اننا نفهموا هكا باش نعرفوا اننا نصمموا واحد التصميم يكون زوين لا اون ديالنا. جو retiens. La maquette est la présentation plus ou moins précise des titres. قالك التصميم ديال الصفحة الأولى هو التقديم، وهو أكثر تحديدا للعناوين. بحال دابا هنايا أنا غادي هو كيحدد لنا أكثرية العناوين. مثلا الا بغينا نصوبو التصميم خصنا نقادو ضروري اول حاجه نشوفوها هي العنوان، هي لا مونشيت في البلاصه اللي كتكون حيت العنوان ماشي هو لا مونشيت، لا مونشيت هي البلاصه ديال العنوان، اما العنوان كيكون بوحدو. المهم غادي تحاولوا انكم باش غادي تصاوبوا لا ماكيت التصميم ديالكم، غادي تحاولوا انكم تصاوبوا العنوان هو الاول. تشوفوا العنوان فين غادي نحطوه، وحاولوا انكم تحدوا العنوان فين غادي يجي هو الاول. دي زيلوستراسيون، وغادي تحاولوا تحدوا حتى فين الصور غادي توضعوهم. مثلا هنا الصوره غادي توضعوه، هنا الصوره غادي توضعوه، هنا الصوره، هنا الصوره، هنا الصوره. اي دو تكست مي اون باج، وحتى النصوص، وكل واحد الموضوع ديالو في البلاصه ديالو. مثلا هنا غادي ندير موضوع، هنا غادي نكتب هنايا انني غادي ندير موضوع، هنا موضوع، هنا موضوع، هنا موضوع، هنا موضوع. في الاخر باش نشوف راسي كنحصل على لا اون كامله، على التصميم ديال لا اون، لا ماكيت دو لا اون. C'est le document à partir duquel s'effectue la mise en page définitive. وهاد الوثيقه اللي كتكون منها التخطيط النهائي. وباش غادي تصاوب هادشي كامل، وغادي تلقى الوثيقه اللي كيتكون منها التخطيط النهائي. مثلا نتي قلتي انا غادي ندير هنا هادي وهنا هادي وهنا هادي وهنا هادي، وكنبقى نكتبهم كاملين في بلاصه، في الاخر كنلقى اني صممت لا اون ديالي كامله بحال هادي، وعندي التصميم ديالي. غادي ندوزو دابا للتتمه. Pour réaliser une bonne maquette, on doit d'abord définir le format du journal. قالك باش نصمم واحد التصميم جيد، خصني ضروري نحدد الحجم ديال الجريدة. واش الجريدة غادي يكون فيها هادي، غيكون فيها قد هادي او لا قد هادي كامله، او لا جوج من هادي. مهم الحجم ديالها كل وحده والحجم ديالها. مثلا هادي واحد، اذا جوج هي غتكون الدوبل ديال هادي. 3 غادي تكون التريبل ديال هادي، زعما 3 المرات هادي. 4 عاوتاني غادي تكون 4 من هادي. وانتم غادي، ولكن ما ضروري انهم تقدروا تحاولوا انكم ديروها شي شويه متوسطه، مثلا فيها جوج من هادي باش تكون باينه وواضحه. او الا كنتو غادي تصاوبوا غير جريده القسم، غادي ديروها غير قد هذه تقريبا، باش حيت هذيك غير جريده القسم ماشي شي حاجه. اما لا كانت اما الجرائد اللي كيصاوبوا جريده منها 3 من هادو او لا 4 من هادو، من هاد الصفحه كامله. المهم انا كنعطيكم غير اكزومبل. لا كاليتي دو باج، مثلا دي بابي باردون. لا كاليتي مثلا واش انا هذه اللي غادي ندير فيها ماشي هذه اللي غادي ندير فيها لاين ديالي او لا ماكيت دو لاين. ضروري خصني ناخذ واحد مثلا ورقه مقوى، او ورقه مهم تكون غليظه شي شويه وقاصحه، باش ماشي لا مسحت شي حاجه بالقومه او لا ضربت على شي حاجه تقطع لي الورقه دغيا. مثلا هذه غير ديرها هكا تمسح بلونكو، كتبدا شي شويه ترشا الورقه. نحاولوا انكم تختاروا شي ورقه تكون صحيحه شي شويه. لو نومبر دو كولور، العدد ديال الالوان. مثلا خصك تحاول انك ضروري توظف بزاف د الالوان باش حيت باش غادي توظف بزاف د الالوان كي هذيك لا ماكيت دو لاين كتبان واضحه وزوينه، وكتجذب العين ديال القارئ اللي غادي يقرا لنا هاد لا ماكيت دو هاد لاين. لا بيريوديسيتي، لا بيريوديسيتي هو الوقت ديال الانتاج. واش الجريده يوميه او شهريه او
او كل سيمانه بحال هكا. المهم خصك ضروري تحدث، تحاول انك تقول فوقاش كتكون هاد الجريده، واش شهريه او لا كل سيمانه او كل يوم او لا كل 20 دقيقه بحال هكا، او لا كل 5 سوايع. مهم La maquette doit retenir l'attention des lecteurs. قالك تصميم الصفحة الأولى كيثير انتباه القراء. بحال دابا نتا صوبتي التصميم وعاد صوبتي داكشي مزيان كيثير كثر انتباه القارئ. اما الا جيتي غير صوبتيها نيشان هاد لاين صوبتيها نيشان وانت ما عارفتش شنو خصك دير، غا بديتي كتكتب على الله، هذيك راه ما غاديش تثير انتباه القارئ. ولكن لا صوبتي التصميم وعاد بديتي كتوضع النقط على الحروف ديالها وكل حاجه منظمه، فراها غادي تثير انتباه القارئ. غادي ندوزو دابا الجو مونطرين. قالك j'élabore avec mon groupe la maquette de notre futur journal de classe. قالك غادي نهيئ مع المجموعة ديالي اللي صوبنا التصميم ديال الجريدة القسمية المستقبلية. قالك غادي نحاول انني نهيئ انا وياهم واحد التصميم يكون زوين انا وياهم، ونحاولوا اننا نتجمع مع بعضياتنا، ماشي كل واحد يصوب بوحديته، باش نحاولوا الاراء يكونوا متبادله. Je choisis avec mes camarades un titre pertinent et accrocheur. قالك غادي نحاول انني غادي نختار مع الاصدقاء ديالي واحد العنوان مناسب وجذاب. مناسب وجذاب ماشي غير جذاب. وكنقصدوا بمناسب انه مناسب، مثلا هنا غادي نتكلم على سبور، اذا هنا غادي نهضر على سبور. هنا غادي نتكلم على الاحداث، هنا ضروري خصني شي حدث يكون عاد تصوب اولا مهم شي حدث. فهمتوا؟ واكروشور هي جذاب، مثلا يكون ملون بشي لون زوين ويكون مزوق بشي طريقه في الشكل باش تجذب القارئ. j'élabore la maquette demandée sur une feuille à part. قالك غادي نحاول انني نصوب هذاك التصميم ديالي في واحد الورقه مستقله. زعما غادي نشد واحد الورقه ونحاول اني نصوب فيها هي التصميم باش يكون هذاك الشيء مقادد، باش من نصاوب انا التصميم باش نجي ندير لاين ديالي تكون لاين كل حاجه مقاده فيها ومنظمه، باش الساد يحاول انكم يزيدكم نقاط ان شاء الله. جو réinvestis. Je compare la maquette de notre groupe à celle élaborée par d'autres groupes. قالك غادي نحاول انني نقارن التصميم ديال المجموعه ديالنا مع التصاميم ديال المجموعات الاخرى. مثلا غادي التصميم ديالنا غادي نشوفوا شكون اللي عنده لو بوندو، شكون اللي عنده لو بوندو وواحد ما عندوش، شي واحد عنده هذا دار شي حاجه في شكل، هذا دار غلط وهذا ما دار، هذا عدد الالوان وهذا دار غير لون واحد. بحال هكا غادي تحاولوا انكم تقارنوا الجرائد ما بيناتكم. غادي ندوزو دابا جو ميفالو. Je vérifie si la maquette composée comprend les éléments suivants. قالك غادي نتحقق من التصميم ديالي واش كيتكون من العناصر التاليه. لو بوندو هو اي حاجه كتكون الفوق، مثلا هذا لو بوندو، هذا من هنا هذا كاملو بوندو. دونك خصني ضروري نحاول انني نتحقق من ان حتى لو بوندو كيلعب واحد الدور كبير. مثلا شي واحد باغي يشوف الطقس وما باغيش زعما عادي يمشي يقلب ويتفرج في الاخبار، دغيا كيكون هنا مكتوب واحد الطقس صغيور اولا شي خبر بسيط في جوج كلمات وصافي، زعما دغيا كيستافد من هذاك، دغيا كيستافد من هذيك المعلومه اللي باغيها هو. ولا مونشيت ضروري ما يمكنش ما تكونش، ضروري خصنا نديروها حيت هي العنوان، ولا حيت هي العنوان. مثلا 24 اور ولا مون كوتيديان اولا مون كوليج، ضروري خصنا نديرو شي عنوان. حيت واش نتايا ما غاديش دير العنوان ديال الجريده، عاد تكتب الجريده على الله ما غاديش تجي زوينه، واصلا امبوسيبل تكتب الجريده بلا عنوان. لو نون دي جورنال هو 24 اور. لا مونشيت هي البلاصه ديال العنوان، اما العنوان هو العنوان. مثلا هنايا البلاصه ديال لا مونشيت هي هاد البلاصه، اما العنوان هو 24 اور. فهمتوني؟ دونك حتى العنوان هو كيلعب دور.
لا بلاص دي زارتيكل، مكان المقالات. مثلا هنا مقاله غادي نحطها وهنا مقاله، ماشي المقاله غادي نشدها ونحطها في الفوق اولا نحطها في هاد الجهه ديال لا مونشيط. ضروري خصني نحاول انني ننظم هادوك، ننظم المقالات ديالي، نحط مقاله هنا ومقاله هنا ومقاله هنا، المهم داكشي يكون منظم. بون سي لا فان دو سيت لوسون، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان وفهمتوا الشرح ديالي. كنتمنى انكم تحاولوا انكم تبقاو تتبعوا الدرس مزيان باش تنمي واحد المعلومات على تنمي واحد المعلومات. وتا الاساتذه لا قال لكم صوبوا واحد لاين اولا لا ماكيت دو لاين، تحاولوا انكم تكون عندكم معلومات وفكره على انكم شنو غادي تصاوبوا في هاد لاين. بون كنتمنى انه يعجبكم لا فيديو، ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. Allez, au revoir et à demain, Inch'Allah.